السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأجدع نشام وأساطير بالكون، رجعنا لكم مقطع جديد، مقطع كسح مش مزح، كركبة بالمركبة مع أخوكم أنس المراعبة، كشيش أكبر كشيش فيك يا مادبة، سيد من صاد على العب، ملك الطارة، ملك اللورنس. اليوم حلقة زي ما بدكم زيادة. إيش هي الحلقة يا أنس؟ أنت ما خليتني أحكي يا زلمة، أنت دايما بتقطعني، لازم أني أظل أبلش. إخوان اليوم حلقتنا يا شباب زي ما وعدناكم، اللي هو بعد سنة المقطع هذا ينزل، اللي هو فيديو الخشنة يا شباب. Me do my two-step. بس لأنه لقينا عليه تصويت كثير، تصويت كان عالي كثير 100%. فيديو الخشنة اليوم إن شاء الله إنه راح يعمل كركبة بالمركبة باليوتيوب. يعني فيديو الخشنة يا شباب زي ما بدكم زيادة. هسه أعطيناكم النعمة والعسكرية، ظل الخشنة والعروض، ظل العروق. يعني في فيديو رابع، في فيديو خامس اللي هو طنطات، داعي رشة أكل جبت لك ذرة معي 100 يا شباب. رقم نعطيكم شباب التسلسل من الضعيف للقوي، 100%. يعني من رقم 10 لرقم 1، 100%. وحبة حبة وروح يا معلم. معنا رقم 10 عند أخونا المخضرم أنس المرار. يا عين عليك. معلي رقم 10 يا كبير. رقم 10 بالترتيب. هسه بنطلع من أضعف لأقوى. بدل من هيك، من أضعف لأقوى، من تحت لفوق، من فوق لتحت يا زلمة، مو من 10 يا زلمة، من تحت لفوق يا زلمة، من أضعف لأقوى يا إخوان. أنس من 10 لواحد، من فوق لتحت. إذا مو القرآن من 10 لواحد هيك تطلع. طلوع من 10. كيف تطلع الدرجة؟ كيف بتعد أنت؟ من 10 لواحد. خلص يا صار. إخوان اللي من أضعف لإيش؟ لأقوى. معنا رقم 10. من أضعف لأقوى. من أضعف لأقوى. كمل المقطع يا زلمة. يلا روح كمل. رقم 10 شباب. 10. هسه رقم 10 اللي هو معروفة أزنخ خطير في العالم يا شباب. جد زنخ هو. الرزل بسموه. الرزل يا عيني عليك، بتلاقيه هيك لوح وبخاف يطلع حاله. اخوان اللي هو اليهودي المكابي بيجي هالقد. المكبي مش اليهودي، المكبي يا شباب. هذا اليهودي يا اخوان يعني زنخ كثير، يعني بتلاقيه بطق بتحسه بده يوقع بضل مكمل يا معلم. زي اليهودي الازرق اللي مره جنن نصيده. ايوه نفسه. اخوه رزل يعني اليهودي مش زي ما بتكون. احنا ما لنا حظين طبعا. قديش تعطيه نسبه كقوه يعني؟ بعطيه 20%. 20% يعني عليك لانه في اقوى منه. طبعا احنا بنحب اليهوديات بس حظ ماكو حظ. يعني اليهوديات يعني انسى السالفه. كثير زنخات جدا. اسمه يهودي. رقم 9 يا كبير. معنا رقم 9 يا غواني. عند الشيخ عند الكشيش. رقم 9 المرقع الاسكندرانيات، المرقع البذرة القديمة. الاسكندراني بيجي معكوف يا شباب. المعكوف بيجي مطبع، ايش يعني فاخر على الاخر. يلا هذا المرقع الاسكندرانيات بعطيه نسبة قوة 60%. الله عليك. لانه مخ قوي. احنا ما عمرنا ربيناهن، بس شفنا عند شباب اصحابنا زمان ربيناه بس ما كنا نكشه. لا كان طيب. بتذكر كان عزق. والله بتذكر كان لما بلال جابه زمان. طب يلا ماشي. هو بس انه قويات ومخن زي ما بدكم زياده. بعطيه نسبه قوه 60%. 60% المرقع اسكندراني شباب. معنا رقم 8 عند ايش؟ بكبير المنطقه. طبعا يا شباب رقم 8 اللي هو طير اخوان، هو قصه ونخذ الطير. تمام. بس يعني انا بلاحظ من هاي البذره صارت معلم كلها كنقات. هي اصلا يعني السيكي هو الطير اسمه سيكي يا شباب. بس السيكي بيجي يا اخوان بلدي، يعني طويل بيجي. تمام. زي الهنقاري بيجي. يعني بيجي شرع طويل الطير. ايش يابا تعال سلم على الناس. تعال صور معنا. تعال والله لا تيجي. بقول لك ما يجي يا ابوي. بقول لك تعال اقول لك. تعال ادخل لك سيجاره عند الحمام يابا. تعال بس تعال. هلا يابا. تعال تفضل يابا. تعال يابا، الناس بتسلم عليك، نفسها تشوفك على المقطع. تفضل والله بدك تسلم عليهم. والله لا تسلم عليهم اذا. طبعا الحج اخوان. الحج الكبير اخوان. كشيش حمام بس دارت في الدنيا وبطل كش حمام.
بط يابا شو بتحب تحكي للمتابعين اللي عندنا؟ احكي اسمع احكي اللي بقلبك يابا. عادي اللي بقلبك طلعه يابا. الله يمسكك بالخير. الله يسعدك. الله يسعدك. ولا مساك ان شاء الله. اهلا بيك. وبالتوفيق ان شاء الله. الله يسعدك. آه. يابا خليهم يحطوا لنا لايك يا معلم. اشتراكات. اشتراك كذا. حطوا لايك. تعليق حلو للحج يا اخوان. اخوان بدنا منكم نرفع الفيديو هذا لعيون الحج. لعيون الحج يا اخوان. هو شو صار معك انت؟ خلص انا زي لما خلص المقطع. شو صار معك؟ اخوان الحج زي ما بدكم زياده. طبعا هذا الوالد يا اخوان. الحج هذا الله يخلي لنا اياه ويخلي كل ابهات كل بشاهدنا. امين يا شباب. امين يا رب. علينا وعليكم. علينا وعليكم. كان بده شغله. نرجع لموضوعنا. يا اخوان قلنا رقم 7. رقم 7. السلام نرجع لموضوع السيكا هو رقم 7. هو رقم 7. يعني لك هسه السيكا شباب تضرب كثير، يعني تضرب على كنقات، صار يعني السيكا هسه قليل ما تلاقي منه بذره بلديه، البذره الاصليه اللي هي الخشنه الطويله. يعني نادر ما نادر تلاقي هسه، وغالي هسه اسعارنا هذول، واحنا ربيناهم زمان. البذره البلديه بتيجي زي الهناجر بسموها هناجر. بتيجي طويله كثير شباب، هذا خشب باعتباره. تمام هذا انا بعطيه نسبه 50%. الله عليك. السيكي البلدي 50%. يعني عليك. معنا رقم 6 يا كبير. كبير. رقم 6 انا صنفته رقم 6 بعد تخطيطات الي واجتماعات مغلقه، سويت 100 قصه عليه. هذا رقم 6 لو انس. فت باجتماع خاص واجتماع عام، طلعت على اللوبي فوق و100 قصه سويتش عن الرقم هذا. جد سوى قصه. يعني سويت قصه كبيره، واجوا جماعه وحلينا المشكله، واجى شيخ القبيله وحل يلا السالفه يلا. كلها. رقم 6 يا اخواني اللي هو العبسي. الله عليك. العبسي الازرق اسود احمر اصفر اخضر بني بنفسجي اصفر، جميع الالوان. جميع الالوان، خشنه ناعمه. العبسي يا اخوان قوي، مخه فتح، واذا انه كان فرخ سطحك انسى الموضوع، ما حدا بيعلم عليك فيه. لبسي قوي كثير. العبسي قوي، خاصه الازرق من اقوى الحمامات، والاسود. الاحمر قوي يا انت حسب كرشك، يعني بيرجع الموضوع. نفس السلاله نفس هي يعني. السلاله 100%. الاصلي بحكي لك العبسي الاصلي بعطيه نسبه، انا بعطيه 80% يا معلم. الله عليك. العبسي يا اخوان الازرق هسه العبسي افيدكم شغله، هسه العبسي بيختلف عن النور تماما. 100%. النوري ساقط، اقول لك اياها من الاخر، النوري ساقط بس اسمع عم بلال حبه يعني مكثر نوريات السنه هاي. عشان ينضرب لنا كثير السنه. عشان المحط، احنا محطنا انتم شايفين كيف على جبل دارنا، وعشان المحط انها تدب يا كلها. اخوان بلال كثر نوريات وطقاطيق عشان المحط الحمام بس. عرفت كيف؟ بقول لك انتم كثروا نوريات وطقاطيق بس عشان الحمام تعرف تحط صح، لانه الحمام انتم شفتوا الكوم الماضي، الحمام ضلك رابطه عليها ما بتحط محط واحد. 100%. بتضل يا معلم الطير غريب، الزواج بتحبنه يعني بضل مكملات معنا، بروح له بضل جياد. 100%. وصل كيف؟ فعشان هيك قاعدين نكثر نوريات وطقاطيق. عشان المحط تنزل هيك كفته واحده. وانتم بتطلبوا منا ربشات من جيب، تكالجه جبنه، وكل شيء جبنا من الطقاطيق، لانه عشان المحط يا شباب، لانه عندنا عسكريه تقريبا 60 وحده، السنه هاي 40 وحده راح ندز. راح ندز 40 واحده. يعني تفجير السنه هاي يا شباب. خبط. طبعا الكوم يا انس اه يعني من اول الكوم راح نصور لكم اول باول، كل يوم مقطع ان شاء الله. الكوم ان شاء الله حريق السنه هاي زي ما كسر بدكم، مثل. وفي تدريب هسه قبل الكوم راح يعني تلين، يعني نخش هاي اللي ورانا، هاي خشة السوقان، في منها نص سوقان، وصل في كيف؟ بالخشنه كمان سوقات. خشنا المقصوصه كلها سوقان، هاي راح نسويها تدريب، تدريب لانه في منها درجات. لسه ما ندزت، لسه ما ندزت، راح بدنا نصير ندز فيها لقدام. هذا كله سلسله بنبلش لكم. يعني وراح هيدي تعجبكم ورانا كثير. نوري اصفر هنا. ان شاء الله قاعد وراي. فعشان هيك قاعدين نكثر طقطق. يعني العبسي نرجع لموضوعنا، العبسي بيختلف عن النوري، العبسي زلمه والنوري ساقط. يعني زي ما انتم شايفين الاشفار اللي طلعناها جداد، الابو شفر والام عبسيه. لحال انكرش كيف المخ والله يا اخوان ما طلع من كرشنا. السمع مع الفراخ على طول. طلع ولا سوينا فيهن شيء. شفت المقاطع اللي فيها، المقاطع اللي قبل بتشهد يا معلم. انت قديش اعطيته؟ 80%. والله وزياده. والله ما شاء زارة الله يعني عليك. زقرت العبسي يا شباب، زقرت العبسي. وصعب انك تصيده من الاخر اقول لك اياه، 100%. العبسي مش بدك يعني حمام لما تصيده. بدك مراجل، والكوم هذا كلها بتتحلف لبعض. بدك طيره بعطيك، بدك فعل بعطيك. كوم نرجع هذا- لموضوعنا. الكوم هذا ايش بتحلفوا لنا؟ بدهم يصدوا لنا الجوده. شو يا اخوان راح تقلب حرب السنه هاي، حرب عالميه ثانيه والله نضحك ضحك. من شرقها لغربها كلها بترنرن. هاينا قاعدين بنجهز يعني حرب. يعني الصبر زين زي ما بقولوها. رقم 5 يا معلم. رقم 5 عندي يا كبير. روح يا كبير. يا اخوان رقم 5 مش خنزير، عباره عن دريل وماشي. دريل البري. ايش هيو بلدي شباب. بلدي داير. رقم 5 زلمه، وزلمه كفاءه وزي ما بدك وزياده، وبديش اطول عليكم فيه اللي هو الجلف القراقطه يا الله شباب. عليك. جلف القراقطه عباره مركب هانا صندل وحفايه وشبشب، ضال وداعس كبير. اخوان خنزير الطير هذا
يعني الجلف القراقطة من اقوى الحمامات الخشنه، قوي كثير كثير، وانا بعطيه نسبه 90%. الله عليك يعني طير ما شاء الله عليه، قوي وحلو بين الحمام لونه حلو، بعدين قوي كثير. يعني بغض النظر جلوفة القراقطة الحمر، يعني الحمر في من بيجي التركيات السمكه، بيجي اللفحه، لفحه وجلوفه عاديه، يعني جميع الجلوف، حتى بناديق الجلوفه كمان. رقم 4 يا غوالي. روح. رقم 4 يا اخوان، اللي هو يعني اشي فاخر على الاخر، اللي هو البغدادي. الله. بغدادي جميع الوانه، بغدادي قراقطه، بغدادي احمر، اصفر، اسود، كل جميع الوانه، هذول قويات مخن رصاص. واذا ما كان فرق سطحك نادر بس تقعدوا عندك على السطح. لانه هاي البزره يا اخوان خنزير، هاي اصلا هذا بسموها للشام الشام الكير، لا شو اسمه؟ المجري. مجري مجر يعني. شغل مجر. هذا شباب البغدادي كان من ايام زمان هذا اسمه الزاجر، كان باعتباره يعني كان زاجر، وصلت كيف؟ يعني هذا انسى الموضوع. برمه ما بمسك زي ما بدك، شغل دز يعني، يمسكوه زته آه. بغيب مد، يعني بالمد بمد زي ما بدك. بمد كثير يا شباب. هو يعني بمد معك، ولا بقول لك هو يعني هو برمه الحاره كامله، يعني بس يبرم بتحسه بلف كل الدنيا، وما بيمسك برمه زي الناعمه. زي العساكر، لانه بتمسك برمه تحشرها شويه بتضايق البرمه. هو لا، بفك من البرمه وبسوق يعني بس حدا يمسك عليه البغدادي الكشيش، يعني بيفهموا بعض الاشي، بس احنا قاعدين نحكي له كشيش. بس يمسك على البغدادي حسه مسك عليه برمه سريع بفك، لانه مش برمته، بيعرف على طول الطير بفهم. واذا كانت ضيقه ما بقعد دقيقه، اقل من دقيقه. اول برمه ثاني مره قديش دقيقه طاق البغدادي. 90% 90%. هسه يا اخوان رقم 3. رقم 3 كبير. رقم 3 يا شباب معروف، وخنزير الطير كمان، خنزير بري. هسه اللي هو البندوق، مش البغدادي، البندوق اللي بيجي اكثر من اللي بيجي اكثر اخوان. هذا الاكثر انشط من البغدادي وافتح من مخ البغدادي. تخيل شو قلنا عن البغدادي، لسه اعظم من البغدادي. وصلت كيف؟ لانه البندوق بيجي اكثر من البغدادي بشيء بسيط. وصلت كيف؟ نفسه بس البغدادي بيجي طويل وشرع ومجفن، اما البندوق لا، بيجي يعني مركب تركيبات، يعني له على زواجر وعلى جامره وعلى قصص طرمه، فعشان هيك طالع حبته قصيره. وخنزير الطير هذا شباب، وقوي كثير بالحمام، وحرك الطير. تحسه سعلوك هيك ضعيف. سلك بسموه هذول البناديق، بيجي نطعاف طوال شوي. هذول انسى كيف البندقية الطير اللي عندنا نفس هي هذا هو البندق. البغدادي بيجي اعلى منها واسرع منها بالضبط. قديش تعطيه نسبه؟ بعطيه نسبه هذا يا زلمه، يعني بعطيه 95%. والله عليك فعلا قويات كثير يا شباب، ومستحيل انك تصيد 100%. بالاخر بقول لك اذا بتصيد فرخ او داير، بس يا فرخ يا داير، اذا اما او انه مش مدعوك بس هاي هي. رقم 2 يا معلم. رقم 2 طير، يعني الكل بيعرفه، بس مش في ناس يمكن ما بيربيه، الاغلب ما بيربيه، يعني اللي الزلام الكبار المعديين بالحمام، اللي هو الكيري. الله عليك. كيري كرالي بسموه، كيري احنا بالاردن بنسموه هيك، يعني بشكل عام كيري، زي ما شفناه بالقهاوي. واذا حضرتوا مقاطع اللي قبل صورنا لكم بالقهاوي ايش هو الكيري. الكيري عباره عن دريل. هنا قول له روح هيك بروح هيك، قول له روح. اذا بتحسه بني ادم زيه زينا. هذا قوي جدا جدا جدا، انا بعطيه نسبه 100% الكيري هذا، لانه من اقوى الحمام، من اقوى الحمام ومن ارقى الحمام. يعني فعلا طير يستحق انك تربيه على سطحك. بس احنا ما من هواة هاي البذره كثير، لانه احنا بالحاره عندنا، انتم شفتوا احنا بلدي داير بطخوا عليه يا زلمه، بطخوا عليه طخ. كيف لو نجيب كيري او بغدادي؟ احنا بعدين يا شباب بدك تخش حمام خشنه، يعني بتكون عندك كلها خشنه عشان تقدر تمسك البرمه اللي بدك اياها صح. يعني خشنه برمته بتيجي اطول وبين الدور بتحسها بتمشي زي الزواجل. الخشنه ارض بتمشي، ما مستحيل بتمشي عالي، بس انت اذا عودت ارض بتمشي ارضي، عالي مستحيل تمشي، مستحيل. فاللي بده يكش خشنه لحال وناعمه لحال. عساكر قول العساكر مع الناعمه قول مع بعض بالضبط. الكوم عساكر والنعمه بتمسك برمه، يعني ايش جيات على بعض يعني عليك 100%. رقم 1 يا اخوان شباب، رقم 1 كبير. هذا اخوان عديناه بالغلط. وصلت كيف؟ يعني نسيناه بالغلط، يعني بس ابوي اجى عجقنا شوي عجقنا ضل نازل. طبعا يا شباب رقم 1 اللي هو هسه هو مش بقوه الكير ولا بقوه البندوق ولا بقوه البغدادي ولا بقوه هسه بيجي هو رقم 7 100%. يعني بعد قبل هذول. وصلت كيف؟ هسه هو اللورنس يا شباب. لورنس اخوان اللورنس بشكل عام هو يعني بشكل عام الازرق الاحمر الاصفر قوي هو. وهسه هو بيجي يعني زي البندوق، نفس الصوره اللي بتشوفوها اللي تحت. وصلت كيف؟ هو قوي يا اخوان. بعطيه اللورنس انا 85%. الله عليك
يعني هذا عديناه هسه الكير رقم 1 وصلت كيف؟ 100% هسه بيجي اللورنس رقم 7 بين ال7 وبين ال8 بين وصلت البنادق كيف؟ يعني اللورنس بعطيه نسبه 85%. هذا يا اخوان كان مقطعنا زي ما بدكم زياده. شباب اللي ما اشترك في القناه يا ريت يشترك في القناه، خلينا نوصل 20,000 زلمه. 100%. واكتبوا لنا بالتعليقات كيف الحلقه واي طير انت بتحب وبتفضل من الخشنه. من الخشنه من 10 ل1. واذا الفيديو هذا وصل اليوم 1000 لايك 1000 لايك بكره مقطع العروق يا شباب. بكره مقطع العروق لعيونكم، واللي مش مشترك يعني خليهم يشتركوا. اخوان اشتركوا خلينا نوصل هال 20,000 اللايك راح يحطوا عندنا كفايه اذا ما عندنا رجال ونشام زي ما بدكم واساطير. زياده. اخوان بالله عليكم لا تنسونا باللايك. حمله نوصل 15,000 وان شاء الله نقدر نوصل 20. احنا مستمرين بدعمكم. 15 رح نوصل اليوم. معقول؟ لا قال اليوم 15 بدنا اذا بوصلوها بس بدنا اخوان دعم يا زلمه. بدنا دعم منكم يا اساطير، انتم اساطير واحنا ان شاء الله راح نضل مستمرين معكم. مع الكم امورنا يلا يا كبير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. روح يا معلم.